تلقيتيني بچوبي؟ وليش ما تلقاك بچوبي؟ بس كان قصدي تحضرت، يمكن الاكلة اللي مسويتها ما تحبها. ليش انت ايش طابخ؟ سكالوب دجاج. غير اعرف اسمها بالاول تاحبها. هاي لو سمعها ابوك الله يرحمه كان عباله قاعدة تسبه. لا ما معقولة، هاي اول مرة اسمع ابو هزاع ينكت، هاي لازم تسجل بالتاريخ. الولاد يكرهوني يا حامد، الولاد يتمنوا لي الموت. ابو هزاع انت ليش مكبر الموضوع؟ ترى ياسر طفل وما يعرف يحكي. حتى اخوته الكبار دافعوا عنه وساندوه، بس ام هزاع طلعت اصيلة وبالتوادم وما رضت عنه. تريد الصدق كلام ولدك ممنوع منعا باتا، بس انت هم قاسي عليهم. بس انا احبهم كثير، حيل احبهم، وانت تعرف بهذا الشيء. اعرف، والمفروض هم يعرفون. بس تعرف انت الاباء دائما يحبون اولادهم ومن بينهم ابوك. بس الله يرحمه. بس شنو؟ بس هم محتاجين يسمعوها منك ولو مرة بالشهر، مرة بالسنة يا عمي، مرة بالعمر. مو بس ولدك، حتى مرتك وكل الناس اللي تحبهم. شلون يعني؟ اجيب الولاد امهم كل راس شهر تاقول لهم احبكم، ومن بعدها اقول لهم انتهى الاجتماع؟ شنو هالحكي هذا؟ يعني انت هيش فهمتها؟ مو شرط تقول احبك حرفيا، ولو ضروري نوبات تقولها. يا اخي بالحب معاني كثيرة.